السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. كي راكم حباباتي وكي راكم خياتي، كي راكم مع رمضان، كاش راكم جايبينها ولا لا؟ يا درا البنات كاش ما شريتو قش العيد، كاش ما درتو كاطو، هذا هو وقته. المهم البنات شاركت معكم هذا الروتين الخفيف قبل ما نوري لكم مشتريات ولادي تاع قش العيد. شاركت معكم هذا الروتين الخفيف اللي شوية كانت الكوزينة مرونة، كنت نغسل في المواعين، قلت علاش ما نصورش. ومن بعد عاود سيقت تسيقه خفيفة للدار، هزيت طابيات وكلشي وسيقت. المهم البنات كي راكم دايرين، لاباس عليكم، كاش جديد؟ جيت معاكم قلت نوريكم قش ولادي تاع العيد، ان شاء الله يعجبكم وشاركوني في التعليقات عجبكم ولا لا. المهم البنات كل واحد يشري على حساب على قد ما يقد، كل واحد يقد يشري. راه كاين ال promotion، راه كاين كيما دروك. انا هذاك القش اللي شريته لولادي شريته قبل رمضان بواحد 2 jours. اللي شريته لولادي دركا على بالك باللي راه يدير 300 350، انا شريته 470. انا شوفوا البنات بعد ما تحكمني الراحة النفسية كي نشوف كوزينه نقية يا البنات، نقول ما ناكل ما نشرب ما نطيب ما ندير والو. شكون كيفي؟ ربي يقولوا لي شكون كيفي. انا كي نغسل المواعين نقول كان غير نشري تاع jetable ناكلو ونقيسو. شوفوا هنايا البنات بعد شوية عاود جمعت نخدم شوية، قلت نرفد يدي. ولا بالكم هذا رمضان ما خدمتش كاع، قفطان مازال ما كملتهش. معليش البنات، كل شايفين نشقاو وشوية عباده شوية، ماشي كاع النهار خدمة. انا كملت وها هما البنات شوفوا قش العيد تاع ولادي. هذا شريته، هذا تاع الصغير، quatre pièces فيهم شوميز وفيهم تريكو والسروال وفيهم هذيك الجيليه خشينه وشابه ما شاء الله، عجبتني. قلت كاع الا كتنطر ولا شوية زعما مليحة ودافيه. شوفوا البنات شريت واحد في الكريم هكا في الباج، وتاع الصغير في الباج، وتاع الكبير الجيليه تاعه جاية في الكريم. شوفوا هذه ال basket تاع الصغير شابه، عجبتني حتى la couleur موالمه مع القش، وجاية araignée. هو كيما يقولي ماما gilet araignée. شوفوا هنايا البنات هذا تاع الكبير، الصغير عنده باقي له شهرين يكمل 4 سنين، والكبير راه عنده 7 سنين ونص، يقرا السنة الثانية ابتدائي. شريت له تاني هذا في الشي كريم قريب marron، وكيما خوه تاني شريت لهم كيف كيف، غير جيليه شوية الاخرى شوية باج وهذيك شوية هاك marron. وشو هو خير هاد ال basket، خيرها على حساب القش تاعه، هو بغاها. انا زعما في الحقيقة والله ما بغيتها، بغيت لها حاجة واحدة اخرى، بغيت هكا اديداس ولا، هو قال لي لا نشري هذه، قلت له دبر راسك. ما كنتش معاه انايا، شراها والله ما على بالي شحال. المهم القش شريتهم 470، والله يا البنات دروك هاد الخطرة من رحنا لقيناهم 350، لقيناهم حتى 320، والله غير خلعوني، نقصوا قريب 100,000 فايته نقصوا. قلت له كان غير قعدت حتى لدروك وشيت. المهم البنات ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله يعجبكم قش تاع ولادي. شاركوني في التعليقات وما تنسوش اشتراك و like، ومع السلامة وفي الفيديو القادم ان شاء الله. والبنات اللي دخلوا معنا جدد مرحبا بكم، ديروا اشتراك وسلام. في الفيديو القادم ان شاء الله مع روتين جديد.